السلام عليكم ومرحبا بكم في les délices de وليد. ان شاء الله تكونوا ملاح. في la vidéo تاع اليوم جبت لكم واحد المشروب صحي فيه بزاف les vitamines ومليح في هاد la période اللي انا فيها، يعني الفيروس هذا اللي يدور، même la grippe هذيك اللي تحكمنا دائما في الشتاء. راح تعاون هذا المشروب، راح يعاون المناعة تاعنا يعني باش تقاوم كامل يعني الفيروسات اللي يدخلوا لل corps، يعني راح تقوي المناعة تاعكم. donc نخليكم مع الوصفة وان شاء الله تعجبكم. واش نسحقوا في المشروب تاعنا؟ عندي زوج حبات تاع pamplemousse. pamplemousse ماشي لازم، اذا كان كاين نديروه، اذا ما كاش ما كان له. زوج حبات تاع تشينا وحبه كبيرة تاع قارص، اذا ما كانش، اذا كان عندكم زوج يعني متوسطين ديروا زوج. زوج مغارف كبار تاع عسل، زنجبيل والكركم. يعني على حساب واش شفتوا المقادير هادو معروفين ب les vitamines اللي فيهم، واذا ما على بالكمش يعني كاين في جوجل كلش، كتبوا تشوفوا واش فيهم les vitamines. هنا هادوك les agrumes، هادوك الحمضيات، القارص، تشينا وال pamplemousse، قطعتهم رقاق بزاف، يعني كي تقطعوهم قطعوهم رقاق. ندير معاهم هذيك زوج مغارف كبار تاع عسل، الزنجبيل اللي كنت رابيتو والكركم، ندير واحد زوج مغارف صغار تاع كركم ونخلطهم كامل مليح. وكي نكمل نخلطهم نروح نجيب بلاره اللي تكون كبيرة، يعني تكفيني باش نعمرها بهاد ال mélange، ومن بعد نعمرها كامل نغلقها نحطها في الفريجيدار. وكيفاش يتشرب هاد المشروب؟ كي تنوضوا الصباح مور ما تستقهواو ديروا في كاس، يعني في كاس عمرو زوج مغارف كبار من هذاك الخليط، وعمروا عليه الماء يكون مغلي، ومن بعد خلوه واحد 5 دقائق حتى وين يدفى شوية وشربوه. يعني ما تشربوهش بهذوك les agrumes كامل تبلعوهم، لا لا، يعني ما تجوزو ما تجوزوهمش في فمكم. وواحد يشربوا يعني كل يوم، يعني يديروا سمانه ومن بعد 3 ايام يحبس هكذا، يعني خطره على خطره يشربوا مليح، راح يعاون كيما قلت لكم المناعة تاعكم. وماشي لازم غير كي يكونوا مرض ب la grippe نشربوه، يعني كيما قلت لكم يقوي المناعة. ان شاء الله الوصفة هذه تكون عجبتكم، وان شاء الله تفيدكم وتفيد كامل اللي راهم مرض، وربي يشفيهم ان شاء الله. قبل ما تروحوا ريحوا برك معايا دقيقة. يعني حبطت درت دوره في بيلكور وفيلميت لكم شوية برك باش تشوفوا يعني est-ce que الناس مازالهم يخرجوا مازالهم يدوروا ولا لا لا. وما بقى لي غير نقول لكم سلام وتهلاو في روحكم. On a fait aussi les confins, les villages. Et là, on devait le faire pour Ramadan. Mais comme avec ce qui se passe, avec la pluie de Smith,